محاولات باش يرجعني، صيفط عائلته، صيفط عمو، مرات باه وباه، المهم ما خلا ما صيفط عندنا العائلة والو. انا بقيت شاده في الكلمة ديالي، ما عياو فيا لا امي ولا با ولا خواتاتي ولا عماتي، كلهم داروا فيا وكلهم قالوا لي ما تسمحيش في دارك وما تسمحيش في ولادك، ولكن انا صافي ما قدرتش نتقبل، ما جاتني بحال الشمته، بحال شي حاجة اللي اكثر من الجهد ديالي في داري وانا في الحضور ديالي ومع ولادي، يعني ما بغاتش تدخل ليا راسي. صافي من بعد طلقنا وخليت ليه الدراري، نازلت على الحضانة، والقاضي كان كي يسول ويأكد ويعود علاش باغا تنازلي على الحضانة ديالك. قلت ليه انا ما نقدرش نعيش ولادي في المستوى اللي عايشين فيه، وفعلا انا عارفه باهم غادي يتهلا فيهم.